هاي كاينه هنا واحد الرومبا سيا من هنا، اللي بغى يمشي لمراكش كيدوز من هنا. ها هي، واللي بغى يمشي لهنايا، اللي بغى يمشي بحال امليل ولا شي حاجة كيطلع من هنا. حنا دابا طالعين من هنايا. خرجنا اليوم وبغينا نخرجوكم معنا تشوفوا معنا. عندنا هنا زوين، هادشي راه غزال تبارك الله. انتم مالين الزيتون اللي تيبيعوا الزيتون، داكشي. هيا كما كتشوفوا حنا ندوروا مع هادي ديال امزميز، لكن حنا طبيعة الحال ما غاديش لامزميز. هيا الزيتون، هيا الزيتون. هي كما كتشوفوا هنايا كاين القصب، كاين الواد هنايا زوين بزاف. هذه طريق الواد كنسميوها حنا طريق الواد، زوينة بزاف. الطريق سبحان الله واخا تكون الشمس ما كتحس بها. دابا راه كاينه الشمس حارة، ولكن الهواء كيضرب لينا في وجهنا زوين، يعني داك الواد منعشه. ها حنا قربنا من الواد، ها هو الواد، ها هو كيما كتشوفوا معايا. حنا هنايا ها هو الواد جاي دابا هنايا. ما كاينش بزاف هنا كما كتشوفوا. حنا دابا غاديين لواحد الارض غادي نشوفوها. الزيت حنا دابا غادي نمشيو نشوفو واحد الارض، غادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله. شوف الزيتون كيتباع تبارك الله. هنايا معروف بأشجار الزيتون، كاينين بزاف هنايا الناس ساكنين، يعني في الطريق كاينين بزاف د الدواور الناس ساكنين حي شعبي. ها هو عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحيحين؟ حنا درنا واحد l'audio ولكن دات سارة غنقطعو وخسر لينا. بغينا نوريكم الشارع ديالنا، الساعة تمسح لينا، ما بغينا نوريكم واش حدانا الشارع ديالنا. هيا كتشوفوا معنا دابا حنايا هابطين من واحد هنا حدا الدار، واحد الشارع حدا الدار، غادي نمشيو نخلصوا الضو. هيا واحد المنطقة عندنا هنايا زوينة بزاف، فيها حدانا كلشي. دوري وريهم الجامع عندك، توريني. لا. وريهم من الجنان كاين من هنا. راه هو الجامع اللي هي ها كما كتشوفوا. d'accord حنايا غادي هنايا كاين جنان، هنايا كاين ليا جنان. ولكن ليها لا مع هاد البلاصة كاين جنان، mais خاصنا هذا اللي بغى يبني ماشي جنان، اللي بغى يبني كيدير هكا. لا، ولكن بحال تما كاين. هي هاد الناس دايرين داكشي زويون. احنا عندنا الطوموبيل كلشي، ولكن هنايا زوين باش تمشي على رجليك، كدير شوية الرياضه، يعني ماشي صعيب بزاف. الكمامة حتى هي دائما دايرينها مع هاد الازمه. شتي دابا كلشي داير الكمامه، خصوصا في المدرسه. دابا لهيا هذيك كاينه المدرسة لهيا. مدرستك غير مدرستك؟ لا، مدرستي انا كاينه من هنا، هذه هي تاع الثانويه. الاعدادية كاينه من هنا. غادي نشوفوها ان شاء الله، غادي نوريوكم كلشي. ها هي هنايا كاين واحد الحلاق، راه هو لهيها، شتيها لهيا كاين pharmacien، من بعد après حداه مكتبه، مكتبه قريبه من المدرسه. اللي يبغى شي حاجة كيجي المكتبه، يعني قريبه هي المدرسه، هنا هي المكتبه، يعني قريبه ماشي بعيدة بزاف يعني. والحوانت كلشي حدا المدرسه، زوين بزاف هنايا، يعني ما كتحتاج تسافر باش تجيب شي حاجة الا خاصك، يعني كلشي حداك. كلشي حداك هانتوما كما كتشوفوا معنا. هادي مدرسة الثانوية، أنا مدرستي من هنا، غادي نمشيو من هنا ندورو، غادي نوريكم مدرستي. دابا قطعنا ال chantier، ما كان ما تشديش الناس. لا. هذه اللي ما كنشدش، d'accord، c'est pas grave، d'accord. راهي دابا بحال كتبان باقي مدرستي باقي بعيد. حنا دابا غاديين، ها هي مدرستي كتبان دابا، هذه اللي فيها الالوان هنايا، هذيك هي مدرستي. نتوما تشوفوا معنا كلشي ان شاء الله. نتوما راه هي مدرستي كما كتشوفوا، هذه هي مدرستي هنا، يعني وحدانا كلشي. غادي نوريكم الحوانت اللي حدانا، المكتبة هي كاينه هنايا اللور، هي حدانا قريبه، كلشي حدانا، يعني ما كنحتاجوش. هذه مدرستي هي. سميتها مدرسة؟ مدرسة الرازي، واللي حداها مدرسة بئر نزاران، الرازي الإعدادي وبئر نزاران. بزاف الوليدات اللي غيتشوفوها وريها ليهم، بزاف الوليدات اللي قراو منها من هنا ان شاء الله. كيكونوا موظفين، بزاف اللي تصادفوا معايا. ماما انا قرات في هادي، يعني مشهورة بزاف هاد المدرسة الرازي، يعني كلشي كيعرفها في تحناوت. ها هي الحوانت حدانا هنايا، regardez هذا الحانوت حدانا، هذا بحال supermarché. كبير تبارك الله. هادي محلابة حدانا كلشي، هذا بحال مول ماكياج. هادي هذا بحال مول ماكياج، regardez هنايا كاين بحال مول ماكياج. شفت صافي، يلا ما خاصكش تموت تعيقي، فهمتي؟ صافي حنايا هذيك ما كاينه دار بنكه، دار ضريبة بنك. طبعا هي عندنا الشانوت، الطريق الكبيرة، هذا هو ال chantier الكبير اللي عندنا في تحناوت، ال chantier الرئيسي. regardez هنايا كاينين رايات المغرب، هنايا قهوة هي كما كتشوفوا حدا داكشي تاع les bébés. هنا جردة، هيا كاين هنا الكراسة، شتي كما كتشوفوا الكراسة، يعني جريدة زوينة كتكون في الليل زوينة. هاد الشجرة اش كتسمى هاد الشجرة؟ البلوط ياك؟ ديال البلوط. الشجرة صافي. هادو كيزوينو بهم الطرقان بحال هكا، زوينه. هكا يلا صافي صافي. ودابا غادي صافي صافي نكملو صافي. دابا باش نكملو 10 دقائق. هذا هنا ما كتحبس في العادي، هو في d'accord. دابا لا نحيدو مرة. دابا هنايا حنا غادي نكملو لكم الطرقان تاعنا حتى نوصلو ان شاء الله فين كنخلصو الضريبه، الضو ولا الضريبه. المهم الضريبة خلصناها على الساعه. ماشي مشكل، بحال بحال. لا كاين واحد من الحوايج، ها هو وراهم هنا مالين الحوايج. صافي شاركوا. هنا كاينه واحد المكتبة اخرى، كاين عندنا هنا بزاف المكتبات. هانتوما كما كتشوفوا معنا هنا مخبازه سميتها مخبازه وحلويات. خصنا نشوفوا حسن ما بيناش. كاين الشجر هنايا، يعني اكثرية هنايا. اجي regardez. صافي هنايا محلابه، d'accord صافي.